السلام عليكم في فيديو جديد. هنا عندي البصل قطعته مسكرفج حبة كبيرة. هنا عندي زرودية مقطعة صغيرة، وعندي الحار اختياري، تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش. عندي زوج حبات طماطيش كبار مسكرفجين، وهنايا عندي حرور راس الحانوت، هذا كمون، زيت وطماطيش. بلا ما ننساو الملح، هو الاساس وهو الصح. راني درت الحرور، درت الملح، ودرت الزروديه فرغتها هنايا. وهنايا نحط كل شيء يتقلى. هنا بعد ما تقلى كلش نضيفو الطماطيش تاعنا، نخلوه شوية يزيد يتقلى ونمرقو. هنا بعد ما مرقت بالماء السخون نروحو لاهم حاجة، هو اللي هي هذا البركوكس. دوك نحطو البركوكس. نشفى كنت صغيرة رحت عند جدي، ايا بعثوا لهم واحد البركوكس يا جماعة بالحمام، بركوكس بالحمام ما شاء الله تبارك الرحمن. لحد الان مازال ما ذقتش بركوكس كيما هذاك. وهذا هو البركوكس تاعنا بعد ما طاب. هذه هي النتيجة. صحة فطوركم.